وكثير من الرسائل وصلتني، شنو رايك انتخابات؟ اذا عمي كل من يقول لك انتخابات تصير، قل له روح نام احسن لك. خلنا نريحكم من الاخير. يا عراقيين، اذا عندكم غيره انتبهوا على هذول الاطفال وطلعوهم، راح يبيعونهم. والخبر اليوم اللي وصل، راح يسفرونهم لغير مكان، للسليمانيه، يبعدونهم شوية على مود يبيعونهم للدول اللي شوف يا دولة تريد اعضاء. نعم، هاي تجارتهم. اطفال عراقيين هذول عوالم يبكون ليل ونهار، ناس متنفذه، ميليشيات. وين راعي الاصلاح؟ وين؟ ما يسمع، ما يشوف، ما يدز مراجع، ما يدزون السجون يشوفون ذولا شنو دعواتهم، شنو 8 سنوات بالسجن. وينهم؟ وين المصلحين؟